اليوم راح اروح من شمال ايران المشهد على قطار فدك ال5 نجوم. تعالوا نشوف هذا القطار شنو بيه. الانطلاق راح يكون من محطة قطار رشت. حجزت هاي الغرفة الرباعية وحدي حتى اخذ راحتي، وكان سعر الحجز هاي الغرفة كلها $70. الغرفة بها شاشات واكيد مكان خاص للشحن. الغطاء يجيك مغسول ومسلفن ونظافته 100%. اذا احتاجت المضيف كل اللي عليك تلمس هاي الشاشة وراح يجيك مباشرة. تحكم الاضاءة والتبريد من داخل الغرفة. ويقدموا لكم مشروبات باردة وساخنة ووجبات اكل على طول الطريق، وراح تشوفون اجمل الاماكن بالطريق. اذا عجبكم الفيديو لا تنسون اللايك والمشاركة.